أنا كثير مخنوقة أميرة. مشاكل طالت الكل. أنا مبسوطة هيك، مبسوطة أنا ضعيفة قدامه. عرفتي عن لين انطقي. الضعف سيطر. قلت لك ما في شيء ميرا، خلاص خلاص. هي البنت اللي حكيت لي عنها المرة الماضية ولا هي وحدة تانية؟ هي نفس البنت لين. ورجا مش قادر يسيطر على أعصابه. ليه؟ قصة حب. هو بيعرف إنه بعدك بتحبيني لهلا؟ فين رجا؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.